أيها الإخوة والأبناء، وصلنا في هذا الكتاب إلى باب الدعاء إلى شهادة أن لا إله إلا الله، وقد مضى معنا الكلام على الآية الأولى من هذا الباب. وعند البخاري ومسلم عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لما بعث معاذا إلى اليمن قال له: إنك تأتي قوما من أهل الكتاب فليكن أول ما تدعوهم إليه شهادة أن لا إله إلا الله، وفي رواية إلى أن يوحدوا الله، فإنهم أطاعوك لذلك فأعلمهم أن الله افترض عليهم خمس صلوات في كل يوم وليلة. فإنهم أطاعوك لذلك فأعلمهم أن الله افترض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم فترد على فقرائهم. فإنهم أطاعوك لذلك فإياك وكرائم أموالهم واتقي دعوة المظلوم فإن ليس بينها وبين الله حجاب. من هذا الحديث العلماء يرتبون الدعوة إلى الله جل وعلا بالأهم فالأهم. فالنبي صلى الله عليه وآله وسلم لما أرسل معاذا رضي الله عنه إلى اليمن رتب له ذلك، فبين له أن يدعو الناس إلى لا إله إلا الله، أي أن يدعو الناس إلى إفراد الله جل وعلا بالعبادة، وأن يتركوا عبادة ما سواه. فإذا أطاعوك لذلك واستجابوا وشهدوا أن لا إله إلا الله، وكذلك أن محمدًا رسول الله، وعرفوا معنى لا إله إلا الله، أن معناها لا معبود بحق إلا الله، وآمنوا وصدقوا بالرسالة، فهنا أمره أن ينتقل إلى الركن الثاني من أركان الإسلام، وهو أن يقيموا الصلاة. وذلك أن يصلي كما أمر النبي صلى الله عليه وآله وسلم الصحابة أن يصلوا. وذلك دليل من النبي صلى الله عليه وآله وسلم على فضيلة التعليم، أن يعلم الناس الصلاة كيف يصلون، ودليل على أن العبادات لا تصلح إلا بعد التعليم، وأن العلم أمر لا بد منه في العبادة.
فلا تصلح العبادة بدون علم ومعرفة. ولذلك صح عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: صلوا كما رأيتموني أصلي. فهو المعلم صلى الله عليه وآله وسلم. كلما كانت العبادة من العبد قريبة وشبيهة بعبادة النبي صلى الله عليه وآله وسلم فهي أدعى للقبول عند الله عز وجل. أيضا حتى الدعوة إلى الله، كلما كان الإنسان متأسي في الدعوة بالنبي صلى الله عليه وآله وسلم ولا يحدث بدعة في الدعوة ولا طريقة في الدعوة غير طريقة النبي صلى الله عليه وآله وسلم، فإن ذلك أنفع للداعي وللمدعو.